عرفت إنه المجتمع الدرزي بحب السترة، وأنا إنسانة آدمية، يعني طلقت وأنا راسي مرفوع. إحنا مجتمعنا الدرزي كثير بحب العيلة، وأنا بحب، أنا كثير فخورة والانتماء إلى الطائفة الدرزية كثير، يعني بشكل اللي بقدرش أحكيه في الكلام. عملت اللي علي والزيادة، يعني بعد ما وصلت لمرحلة اللي قلت فيها ملاك انت يا بتصيري مالك إشي نفسيا إذا استمر هذا الزواج، وبتلغي حالك وبتبطل بتكونيش إنسانة حرة أبداً. شو يعني حرة؟ مش يعني حرة تطلعي وتلبسي وتغيري تطلعي لبرا، الحرة في قرارك. أنا كنش قراري حر أبداً، ولا أنا ولا الشريك اللي كان. عرفت إنه المجتمع الدرزي بحب السترة، وأنا إنسانة آدمية، يعني طلقت وأنا راسي مرفوع، آدمية، بعرف حالي، بعرف خطواتي كثير، بعرف إنه بناتي رح يكونوا فخورين في أمهم، ولما بكرة بيكبروا ويرجعوا يسألوني ما شو كان سبب الطلاق، فعندي جواب.